كيفاش ساعد تلميذ ضعيف في الفرنسي يجيب 17.75 في الجهوي، يعني كيفاش دار حتى جاب ما بين 8 و 9 على 10 في production écrite، مع العلم ان هذه النقطة كانت معجزه لدرجة تهماته الاستاذة اللي قراته وعارفه ال niveau ديالو انه نقل في الامتحان، حيت داز من الثلاثة الاخرين ديال القسم لاحسن نقطة في الجهوي في سيمانه وحده ديال الخدمه. شحال من تلميذ كيحفظ جمل زوينة باش يحطها كيف ما هي نهار الامتحان، وكلكم تقريبا كدوزوا وقت كبير كتخمموا في افكار واعرة باش تكتبوا شي texte argumentatif يكون مقنع. ما اكلخكم، شكون اللي فايت فيكم طلع على سلم التنقيط ديال الجهوي؟ ودي يا ودي، جميع الجهات كينقطوا production écrite بنفس الطريقه. باش تضمن 5 على 10 خاصك غير تكتب بلا اخطاء. الا عطيتي ورقة منظمة واحترمتي الفقرات عندك جوج نقاط، ما تخرجش على الموضوع وعندك نقطة مولاي. والفضيحة كاملة ديال les arguments عليها غير جوج نقيطات، يعني ممكن تكتب texte حمض من هذا وتجيب من 8 حتى ل 9 في ال production.